Monsieur le khair alaikum, vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Aujourd'hui, je vais vous préparer des gaufres. Alors, on a 2 œufs, 200 g de lait, ou là 200 ml de lait, 350 g de farine, 50 g de sucre cristallisé, 90 g ou là millilitres d'huile, 10 g de levure chimique, vanille et la pincée de sel, les jamais n'ensawa. Alors, bismillah. نبداو les œufs avec le sucre et la pincée de sel avec un fouet تخلطوا شوية légèrement, c'est pas la peine un batteur. Voilà, هكا. Après نزيدو الزيت la quantité كاملة et le lait. Le lait à température ambiante. Voilà. Puis نحطو la vanille. La vanille liquide هذه هدرت لكم عليها ديجا في لو لايف اللي فات. فريمون بنينه بزاف، بنينه تشموا لودور تاع لا فاني كي تكونوا طيبوا في لو غاتو، ومام في لو غو تمد لكم ان غو اكسترا اوردينير. فوالا هنا جي مي لا فارين avec la levure chimique اللي قلنا 10 غرام. تاميزي les ingrédients secs دائما نقول لكم لازم يكونوا تاميزي، فوالا باش يجيكم le mélange lisse. Voilà. وتكملوا avec le fouet. Voilà. Bon, la texture de la pâte لازم تكون شوية ثقيلة، ما تكونش ليكيد وما تكونش بزاف ثقيلة. بون تخلطوها مليح كيما راكم تشوفوا انرجيكمون باش يروحوا كامل هذوك لي كرومو وكامل لي انغريديون يتخلطوا انصامبل. فوالا الوغ لا تكستور دوك تشوفوها معايا تكون شويه حاكمه روحها. هنايا حكمت لاباغي غوفر ودرنا شويه زيت. ديروا الزيت في كامل الاخر في كامل لاباغي باش ما تلصق لكمش كي طيب. فوالا ماشي حاجه جوست مسحه، ماشي حتى هكذا. الوغ هاد ليطاب كي تشوفوا كي تشعلوا لاباريا غوفر تاعكم تشوفوها بدات تسخن شويه، ديروا الزيت وزيدوا خلوها تسخن شويه. دوك تشوفوا معايا ليطاب. فوالا زيدوا خلوها تسخن شويه ابري باش تحطوا لو ميلونج. فوالا اي والله دوكا راهي سخنت. فوالا شوفوا لا تكستور كيفاش تكون. فوالا تجيكم اون بات ايباس هكا. وشوفوا حبيتكم فريمون خليتكم في هاد ليطاب باش تشوفوا كيفاش vous formez l'appareil تاعكم باردون لا بات تاعكم كيفاش تحطوها في لاباريل يا غوفر. لازم تسيو تحطوه في كامل لي بور، فهمتوني؟ يعني ماشي تحطوا هكاك اون ماس في الوسط وتخليوها هكاك. سي فري كو هي تمشي في لي كوتي اون فوا تغلقوا لاباريل يطيب كامل يروحوا في لي كوتي. سي فري مي لازم نعاونوها شويه باسكو بارفوا ما تلحقش. فوالا وخدموا غير بعقلكم. فوالا هكا غلقوها وخلوها طيب. كيفاش تعرفوا بلي لاباريل بلي باردون لي غوفر تاعكم يعني شدوا روحهم تقدروا تفتحوا و فيريفيي الا طابت ولا لا اون فوا تشوفوا هاد الدخان خرج يعني فوالا. هنايا راكم تشوفوا هنا مازال ما طابوش مي حكموا روحهم، يعني قدرت نفتح لاباريل غوفر بلا ما يلصقوا لي. هذه سي لاستوس. فوالا هنايا سي بون طابو ونقدروا نحيوهم لاباريل.
très bien. Et voilà راهم واجدين. هاد la quantité اللي عطيتها لكم تخرج لكم 2 4 6 à 8. Normalement 8 pièces. Normalement تخرج لكم 8 pièces. Voilà. Alors à chaque fois تديروا تحطوا لا بات قبلها تديروا une couche تاع زيت ما تنساوش. C'est une recette très très facile وتقدروا même صباح كي تنوضوا ديروها rapidement pour le petit déjeuner pardon vite fait حاجه خفيف ظريف. Voilà. هاي ليك زدت درت هنايا la deuxième bague. Voilà. لازم تحطوا سوفيزامون ماشي شويه باسكو سينو ما تمشيلكمش في لي كوتي وتخرج رقيقه ما تجيكمش بنينه ما تجيكمش شابه. فوالا ديروا كيما راني ندير. فوالا اي فوالا لي غوفر راهم واجدين. شفتوا كيفاش خرجوا. الوغ لاستيوس لو دوزيام اللي هي لي غوفر تاعكم ما طيبوهمش بزاف. علاش باسكو عندي اون استيوس تاعي انا بيرسونيل انا اللي جي ديكوفير سا وحدي. شوفوا فيو كو كي نروحوا لي ماغاز باردون راحت لي اللي يبيعوا لي غوفر لي كريب اي تو لي غوفريي هذوك تلقاو لي غوفر كروستيانت يا اخي. الوغ هما عندهم ان اباري سبيسيال. حنايا في الدار فيو كو ما عندناش هذاك لاباري واش نديرو نطيبوهم في لاباري غوفر ابري ما نطيبوهمش بزاف تقدروا تقولوا دومي كويسون ندخلوهم في الفور كيما راكم تشوفوا معايا ليتاب هذه دخلوهم في الفور باش يجوكم كروستيانت. جربوها ورجعوا لي بالخبر تفكروني بدعاوي الخير. فوالا شوفوا كيفاش يوليو يطيبوا بيان ويولوا كروستيانت كيما اللي ناكلوهم برا سي لو ميم غو. الوغ هنايا درت مدورين تانيت هذيك سي ليدي دو ما مير ربي يحفظها ان شاء الله قالت لي بوركوا با ديري نص مدورين ونص خليهم هكا قلت لها داكور. فوالا درت نص بهذاك لو سيرسو. هنايا عندي نوتيلا باش نديرو شويه ديكوراسيون دوك تشوفوا معايا. نوتيلا واش ديروا باش تقدروا vous pouvez la maîtriser dans une poche. ديروها سخنوها في سواء في باماري ولا او ميكرووند. فوالا هنا عندي اون بوش جيتابل اللي راح ندير فيها لا نوتيلا فوندو. فوالا شوفوا كيفاش باش تقدروا vous pouvez la maîtriser كيما قلت لكم. تعمروا لا بوش تاعكم كامله بالعقل. فوالا كاينه اون اوتر استيوس. هاد لا فيديو اي بلان داستيوس. كاينه اون اوتر استيوس. شوفوا كي تخدموا كي تحطوا لو ميلونج لي كريم ولا لي شوكولا في لي بوش تجيكم من الفوق شغل تبقى من الفوق. احكموا ان كوبات وحطوها غير بالعقل. شوفوا معايا كيفاش ودوك نديرها ميم في لوتر بوش. فوالا تنقيو لو بلان دو طرافاي تاعكم. الوغ هنايا خدمت اون شانتي كريم شانتي. هنايا جي بري لا بوش دوي دوي كانولي وديروا لا كريم شانتي تاعكم مونتي بيان سور. شوفوا كيفاش تحطوا لا كريم في لا بوش. تبعوا معايا مليح هاد ليطاب. فوالا فوالا سي دي تكنيك بروفيسيونيل هادو مليح لو كان تعلموهم حاجه مليحه في لا باتيسري سي ان بلوس. فوالا شوفوا كيفاش ديروا تحكموا لو كوبات. شفتوا كيش تقعد شويه من الفوق احكموا لو كوبات وحطوها غير بالعقل كيما راكم تشوفوا. سي ان طرافاي تري تري بروبر. فوالا ما تبقى لكمش كاع من الفوق. وميم كي تعاودوا تحبوا تعمروا لا كريم بور لا دوزيام فوا تجيكم تلقاو لا بوش بروبر وتوجدوا لي بوش تاعكم بروبرمون وتحطوا اون اسيت بروبر بيان سور وحطوا اوسي لا غوفر ونبداو بالابداع لانسبيراسيون لا ديكوراسيون كيما تحبوا. فوالا اي فوالا هنايا راني بديت لا ديكو ودوكا نديرو لا نوتيلا. beaucoup de gourmandise. Voilà très très facile ها تقدروش ديروها rapide
simple et très très bon surtout. Voilà, la première gaufre est prête. Donc on a la deuxième déco, اللي هي المدورة. Je préfère ندير une rosace très très simple من فوق. سهلت عليكم. Alors, une tranche de banane ou تزيدوا نوتيلا من فوق. Voilà. C'est très très bon. بزاف بنان. جربوها وقولوا لي رايكم. Et voilà. هذه هي لا غوسيت دوجوردي. ان شاء الله تكون عجبتكم. نتمنى تجربوها وتقولوا لي رايكم وتبعتوا لي فو روتور سور ما باج انستغرام اي فيسبوك اللي راهم هنا مكتوبين. اي ما تنسوش تشتركوا في لاشين. مرحبا بكم على بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.